موعد رياضي جديد مع كرة السلة اللبنانية، نهائي بطولة الفئات العمرية، والمحطة الأولى نهائي بطولة لبنان لفئة تحت 12 سنة بين فريقي Champs ونادي الينابيع، السبت 18 الشهر من ملعب عمشيت 4:30 بعد الظهر مباشرة على LBCI.